السلام عليكم. ازيكم يا حضرات؟ إيه الاخبار؟ كل عام وحضراتكم بخير. في سؤال بيتكرر لي دايما وبتسأله كتير: هل ينفع ارش مبيد الحشائش بعد رية المحاياة او رية التشتية؟ مادام السؤال ده اتسأل يبقى لازم نعرف ان اللي سأل السؤال ده هيروي رية المحاياة او رية التشتية يمكن على 21 يوم 25 يوم، لان بالواضح كده من الواضح من طريقة السؤال ان ارضه بتجف بسرعة وارضه صرفها كويس، فبالتالي بيروي رية المحاياة على 21 25 يوم أقصى حاجة يعني. ينفع ترش مبيد الحشائش بعد رية التشتية، ولكن هتستنى بعد رية التشتية لحد الأرض بس ما تشيل رجلك، عشان ما يبقاش في نسبة رطوبة عالية، لأن المبيد بتاع الحشائش لو رشيته في الرطوبة العالية بيعمل لك مشاكل، لأن الري أصلا بيعتبر إجهاد في حد ذاته. لذلك ممكن تلاقي القمح بعد الري بيومين كده مصفر، لكن بعد ما الكيماوي بيشتغل هتلاقي النتيجة كويسة معاك والقمح بيزرق تاني ومفيش أدنى مشاكل خالص. ينفع ترش بعد رية التشتية، ولكن الأفضل قبل رية التشتية. الأفضل قبل رية التشتية، بس طبعا اللي عمره 21 يوم ده ما بتكونش كل الحشائش طلعت معاك، لان حضراتكم عارفين الحشائش الرفيعة بتفضل شغالة لحد يمكن شهر وبتعدي الشهر كمان في الطلوع، ولكن هي ما بتعدي الشهر. والحشائش اللي بتخرج بالنسبة لحشائش رفيعة الأوراق، لما القمح بيعدي الشهر بيكون خلاص التفريع القاعدي بدأ يغطي أرضه، وبيكون القمح بدأ يغطي أرضه، فبالتالي أي حشائش هتخرج في المرحلة ديت خلاص ما عادش منها خوف. لكن الراجل اللي هو هيروي رية التشتية أو رية المحاياة على عمر 21 يوم أو 25 يوم، ينفع إن حضرتك ترش بعد رية المحاياة، ولكن لازم تنتظر فترة لحد بس ما الأرض تجف شوية. طب الأخ اللي هو هيروي على 21 يوم ده لازم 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 أكيد هيستنى بعد رية المحاياة. ممكن بعد أسبوع من رية المحاياة ينزل يرش المبيد مفيش مشاكل. طب الأخ اللي هيروي على 25 ممكن حضرتك ترش المبيد وبعد 48 ساعة تروي، مفيش مشاكل خالص، بس أهم حاجة مجرد ما تروي تصرف الأرض. وبداية الحشائش بالأخص الحشائش العريضة والرفيعة، مجرد حضرتك ما تروي رية المحاياة، يعني هو الميعاد الأمثل لها بيبقى رش الحشائش العريضة والرفيعة من 25 ل 28 يوم، ده أفضل ميعاد يعني. طب بعد حضرتك التوصيات اللي بعد كده، مجرد ما ترش مبيد الحشائش هتعدي من 3 ل 4 أيام وتحط جرعة السماد بتاعتك اللي هي بتتحط في رية المحاياة قبل كده، وأنا شرحتها قبل كده في فيديو قبل كده، اللي هي رية المحاياة والمعاملات التسميد. هتحط السماد بتاعك وتروي ري على الحامي. يبقى إذن لو أنا الفيديو ده نطلع منه بمعلومة مهمة جدا: رقم 1، لو أنا هروي رية المحاياة على 21 يوم يفضل إنك ترش المبيد بعد الري بأسبوع، بعد عملية الري بأسبوع. طب لو أنا هرش على لو أنا هروي مثلا على 25 يوم مفيش مشاكل، ممكن حضرتك ترش المبيد على 25 يوم وتنتظر 48 ساعة وتنزل مية. طب لو أنا هروي رية المحاياة على 27 28 يوم، في الحالة ديت هرش المبيد وهستنى 3 ل 4 أيام وحط جرعة السماد بتاعتي وروي. وكده حضرتك لو أنت فاكر فيديو رية المحاياة كده حضرتك ما تأخرتش في رية المحاياة، برضو هتوصل لل 30 32 يوم. فكده بالنسبة لي مبيد الحشائش كده عرفنا طريقة التطبيق بتاعته. لو انا مثلا ارضي الرفيعة بتاعتها مثلا مش كتيرة، يعني في اراضي انا بشوفها بيبقى فيها الحشائش مثلا زي دول القط بيبقى خارج فيها وخارج على الاستحياء كمان. في اراضي مثلا بتبقى نظيفة، بالاخص الاراضي اللي هي موسم برسيم
كانت مثلا مزروعة برسيم في الموسم الشتوي مثلا وليكن سي 23 أو على سبيل المثال 23، وأنا جيت في موسم 24 زرعتها قمح، هتلاقي أرضك نضيفة معاك، مش هتلاقي فيها كثافة حشائش رفيعة كتير. بس مش معنى كده إنه مش هيطلع، يعني بيطلع فيها حشائش بس بتطلع على استحياء. وبالأخص المزارع اللي دايما أرضه نظيفة، يعني أنا بكلمك على أرض نظيفة دلوقتي، ممكن حضرتك ترش المبيد بتاع العريضة، ومجرد أصلا القمح ما يغطي بعضه أو ما يغطي أرضه، هتلاقي حضرتك الحشائش اللي أنا بكلمك لو أرض يعني كثافتها بسيطة جدا في الحشائش. يعني في أراضي بيبقى الديل القط خارج زي ما أنا بقولك على استحياء، يعني بعد عود، ولكن بتلاقيها مليانة عريضة. في الحالة ديت أرش العريضة عادي على 21 يوم 18 يوم كمان، إيه المشكلة خالص، وأروي عرية المحيا على 21 وأحط جرعة التسميد بتاعته، مفيش أدنى مشكلة خالص. بس ديت يعني في بعض الحالات دي حالة شاذة للأراضي اللي مفيهاش حشائش. فأرجو إن أنا أكون وضحت إزاي تستخدم مبيد الحشائش العريضة مع الرفيعة، اللي هو المبيد اللي بيبقى خليط ما بين المادة العريضة والرفيعة، مثلا زي على سبيل المثال باتروس بلس أو دولفيك. المبيدات ديت مبيدات ثنائية الغرض للقضاء على الحشائش الرفيعة والعريضة في محصول القمح. فأنا كده وضحت لك طريقة استخدام المبيد، وأرجو إن أنا أكون وضحت للجميع. وإن شاء الله أي سؤال لما يتكرر إن شاء الله على القناة هحاول أعمل له فيديو كده على السريع عشان الكل يستفاد، لأن ممكن ما بعرفش إن أنا أجاوب على كل الناس. كل سنة وحضراتكم طيبين، وأتمنى اشتراككم في القناة وتشيير المحتوى.